السلام عليكم. أنا اسمي إسلام الوزيري، بشتغل DevOps Engineer في eBay برلين. في السيشن دي هنتكلم عن ازاي نبني Cloud Native CI/CD باستخدام Jenkins X، وعن مجموعة مفاهيم تستخدم كل يوم في مجال ال DevOps. أول حاجة هنتكلم عنها يعني ايه Cloud Native، وازاي نبني Solution يكون Cloud Native. بعد كده هنتكلم عن يعني ايه CI/CD أو Continuous Integration و Continuous Deployment. بعدين هنتكلم عن مصطلحين بدأوا يستخدموا بشكل كبير مؤخرا، وهما GitOps و ShatOps. وآخر حاجة هتكون ديمو عن جينكنز إكس وإزاي نبني بيه Continuous Integration و Continuous Deployment Workflow. Cloud Native يعني إيه؟ Cloud Native باختصار شديد معناها استخدام Open Source Software تقدر تعمل بيه Microservices، وتقدر تعمل Orchestration للسيرفيسز دي بحيث تتحكم في استهلاكهم للريسورسز وفي النتوركينج بينهم وفي تعرف كل سيرفيس على وجود التانية في السيستم، وده اسمه Service Discovery. وبيها تقدر تعمل Optimization للريسورسز وتقلل في التكلفة وتزود في البرفورمانس، وهنشوف معنى كل ده بالتفصيل. إذا ممكن اختصار معنى Cloud Native فهيكون ل4 حاجات: Open Source، Microservices، Dynamically Orchestrated، و Optimized Resource Utilization. أول جزء من ال Cloud Native Software زي ما قلنا هو ال Open Source، وده معناه استخدام tools كتير متوفرة زي مثلا دوكر و Kubernetes، ودول هنتكلم عن كل واحد فيهم أكتر في السلايدز الجاية، وأدوات أكتر زي جرافانا و Prometheus للمونيتورينج، و ELK Elasticsearch Logstash Kibana. تقدر تقول إنك تقدر تستخدم ستاك كامل من السوفت وير الأوبن سورس لكل حاجة يحتاجها السيستم أو الأبليكيشن. طيب يعني إيه مايكرو سيرفيسز؟ لو على سبيل المثال عايزين نبني ويب سايت يكون فيه مجموعة فيتشرز زي يوزر ريجستريشن، يوزر سيتنجز، والبوم صور، وبيمنت سيستم، ممكن نبني ده بحيث إن كل الفيتشرز دي تبقى سيستم واحد أو أبليكيشن واحد. نفترض مثلا إن روبي اون ريلز أبليكيشن، اليوزر انترفيس أو الفرونت إند والباك إند عبارة عن سيستم واحد، كل فيتشر من اللي قلناهم هتضيفها على نفس السيستم. مينفعش مثلا الأبليكيشن يشتغل من غير واحدة فيهم، بالتالي الأبليكيشن كله بقى عبارة عن كيان واحد أو مونوليث، على العكس من المايكرو سيرفيسز وهي إن أنت تبني كل فيتشر كأنها أبليكيشن منفصل منعزل تماما عن بقية الفيتشرز. السيرش مثلا ملوش علاقة بالبيمنت، وبالتالي تقدر تفصل أي جزء من السيستم، ولو وقع جزء الباقي يفضل شغال. المايكرو سيرفيسز هي جزء من مفهوم الكلاود نيتيف وبتدي مزايا كتير زي الفولت توليرانس، مفيش جزء يقع فيوقع السيستم ككل، وكمان ميزة إن أنت تقدر تعمل سكيلينج لكل جزء لوحده. مثلا لو في ترافيك كبير على السيرش فيحصل سكيلينج ليه بحيث يغطي الترافيك ده بدون ما يأثر على باقي أجزاء السيستم، كمان يوفر في التكلفة. لكن مش محتاج تعمل سكيلينج للأبليكيشن ككل عشان تغطي ترافيك جاي على جزء معين من الأبليكيشن. كمان لو في أجزاء من الأبليكيشن مش مستخدمة كتير ممكن تعمل لها سكيلينج داون. مزايا تانية كتيرة للمايكرو سيرفيسز، منها إنك تقدر توصل ل OS abstraction، مش محتاج تعرف تفاصيل عن الأوبريتنج سيستم اللي هيشغل كل سيرفيس وأنت بتديفلوب السيرفيس دي، أو حتى بتعملها deployment. التركيز الأكبر على السيرفيس نفسها والdependencies بتاعتها وإزاي هيتم الكوميونيكيشن معاها. تاني ميزة إنك تقدر تستخدم resources على قد احتياجك بس، وده يتم بإن كل سيرفيس يكون معمولها بروفايلنج فتتعرف على الريسورس يوسج بتاعتها، وده يتيح لك إنك تختار الاستراتيجي المناسبة للسكيلينج لكل سيرفيس، لأن كل كونتينر ممكن تعمل منه أي عدد من الريبليكا أو النسخ، وبالتالي تقدر تعمل horizontal scaling بإنك تزود عدد الريبليكاز دي، أو حتى تزود كل كونتينر متاح ليه قد ايه ريسورسز زي الميموري والسي بي يو يستخدمها، وده اسمه vertical scaling. ميزة كمان هي rapid recovery، لأن باستخدام orchestrator زي Kubernetes مثلا ممكن تعمل health checking على كل سيرفيس، فكوبرنيتس هيكون كأنه بيوفر internal monitoring ويقدر يعمل restart أو scaling للسيرفيس حسب الاحتياج. طيب نفترض إني كتبت الأبليكيشن بتاعي في هيئة مايكرو سيرفيس وعايز أعمل deploy ليها، إزاي هعمل ده؟ من هنا تيجي ميزة دوكر، بإنك تقدر تعمل بيه باكجينج للأبليكيشن في هيئة image، تقدر تعملها أبلود على الإنترنت وتكون متاحة سواء لأي حد يستخدمها أو كأوبن سورس أو تكون برايفت لاستخدامك. إزاي أكتب دوكر image؟ ببساطة شديدة مش محتاج أكتر من فايل اسمه دوكر فايل،
ده بيكون أول سطر فيه الإيمج اللي هتعتمد عليها، زي مثلا أوبونتو ده هيكون السيستم اللي هيشغل السيرفيس أو الأبليكيشن بتاعك، أو إيمج تانية فيها سوفت وير انت هتحتاجه. بعدين تقدر تعمل انستول للديبندنسيز اللي محتاجها. نفترض انك بتكتب ابلكيشن نوت جي اس فتقدر تعمل لها انستول جوه الايمج. بعدين تقدر تعمل كوبي للسورس كود وتحدد الكوماند اللي هتشغل الابلكيشن، ودي بتبقى الكوماند اللي بتشتغل اول ما تعمل ران للايمج. بعد كده تقدر تعمل بيلد للدوكر فايل، وده منه هيكون عندك الايمج اللي تقدر تعمل لها بوش على اي ريجستري او هوست الدوكر، بحيث باقي التيم او الانفراستراكشر بتاعتك تبدأ تستخدمها. طيب دلوقتي عندنا مايكرو سيرفيسز في هيئة كونتينرز جاهزة للديبلويمنت. من هنا تيجي ميزة الأوركستريتور، ومثال عليهم كوبرنيتس أو اختصارا كيوب، اوبن شيفت، ميزوس، دوكر سوارم، وكتير غيرهم. لو أخدنا نفس المثال ويب أبليكيشن مبني على مايكرو سيرفيسز، payment، سيرش، يوزر ريجستريشن، وفوتو ألبوم، محتاج سوفت وير يمانج كل الريسورسز اللي هتحتاجها السيرفيسز دي عشان تشتغل، وعشان يعمل مونيتورنج ليهم، وعشان يهندل الابديتس والنتوركينج والستورج والسكيلينج حسب ترافيك واستهلاك الريسورسز، وحتى ال SSL certificates. بالتالي باركتكتشر زي دي تقدر تعمل اوبتمايزيشن للريسورسز وتحسن البرفورمانس للسيستم ككل وتقلل التكلفة. طيب يعني ايه continuous integration و deployment؟ نبدأ ب continuous integration. في وقت ال development لأي application محتاج يكون في مجموعة steps، أي feature أو أي fix أو أي تغيير في السورس كود يعدي بيهم، زي التستنج سواء كان unit test أو integration test أو functional test، والcoverage report بحيث تعرف قد ايه من الكود فيه تستات ليه وقد ايه محتاج يتحسن، والstatic analysis زي انك تشوف لو في مشاكل في السينتاكس نفسه أو الكود كواليتي، وحتى البيلدينج للدوكر ايمج أو الباكجينج. كل الخطوات دي محتاجة تكون على كل تغيير بيحصل في الكود، بالتالي لازم تكون automated. طبعا محتاج تعمل deployment للكود ده سواء كان على test environments مخصوصة للتغيير ده، أو على الستaging أو على البرودكشن، وده اسمه continuous deployment. تالت حاجة هنتكلم عنها سريعا هي ال get ops وال chat ops. خطوات زي انك تطلب من التيم ممبرز انهم يعملوا review، أو تحدد أشخاص معينة تعمل لها mention في البول request، أو تبعت لهم على الشات ابليكيشن اللي التيم بيستخدمه زي سلاك مثلا أو غيره، أو لو حتى عايز تعمل ليبل للبول ريكوست إن التستات باست أو حصل فيلير فيهم، كل ده ممكن يتعمل له اوتوميشن، وده مؤخرا بقى بيتسمى شات اوبس، بحيث يكون في بوتس مسؤولة عن ده وبتنفذه بطريقة اوتوماتيك. كمان ممكن يتعمل بلوكينج للبول ريكوست لحد ما كل الكرايتيرياز المطلوبة تتحقق زي الابروفال والتستنج. مصطلح كمان جديد نوعا ما هو الجيت اوبس، وده معناه إن جيت هي ال only source of truth، بمعنى إنك تقدر تستور كل ال infrastructure config وال resource definitions وال state لكل resource في ال infrastructure في جيت، وبكده لو حصل أي مشكلة في ال infrastructure في أي وقت وحبيت تعيد بنائها أو حتى تغير فيها، فده بيتم عن طريق جيت، وبيها السيستم بيتغير لل desired state الجديدة. آخر حاجة هنتكلم عنها وهيكون ليها ديمو هي جينكنز إكس. جينكنز إكس ليه مزايا كتير، منها إنه Cloud Native CI/CD Solution مكتوب بالأخص لكوبرنيتس، كل الكونفيج والستيت تراكد على جيت، ومنها تقدر تغير السيستم ككل، تقدر يكون عندك environment لكل pull request، وتقدر تعمل automatic deployment للstaging أو حتى البرودكشن، تقدر كمان تعدل في البايبلاينز وتعمل لها extension حسب احتياجك. جينكنز إكس out of the box بيسبورت لغات وفريمورك كتيرة، كل اللي محتاجه إنك تعمل import الابليكيشن بتاعك وهو هيكون عنده predefined configuration تقدر تعدلها بعد كده. جينكنز إكس مبني على تكتون، ده بروجكت اوبن سورس شارك في تطويره شركات كتير منها جوجل واي بي ام، عشان يقدم CI/CD لكوبرنيتس، فيه تقدر تكستند كوبرنيتس حسب احتياجك.
دلوقتي هنبدأ ديمو الجينكنز اكس انستليشن، وهنشوف ازاي هنستخدمه في ال development pipelines. دي سامبل ريبو عبارة عن جافا ابليكيشن بسيط جدا بيعرض صفحة HTML. محتاجين نديبلوي الابليكيشن ده باستخدام جينكنز اكس، بس قبل ما نعمل كده محتاجين نستول kubectl، وهي التول اللي هنتعامل بيها مع كوبرنيتس، وJX، وهي الكوماند لاين انترفيس بتاع جينكنز اكس. دلوقتي بعد ما عملنا installation لكubectl ممكن نتأكد انه شغال عن طريق kubectl version. هنا الايرور ده بسبب ان انا لسه مفيش kubernetes cluster. ممكن نتأكد برضو ان jenkins x شغال عن طريق الكوماند دي. الخطوة الجاية هي اننا نعمل creation للkubernetes cluster باستخدام jenkins x. الكوماند هتلاقيها في الريبو. في الديمو ده هنستخدم AWS AKS عشان نعمل عليه hosting للkubernetes cluster، بس ممكن تستخدم أي كلاود بروفايدر تاني زي جوجل كلاود، أو حتى تعمل لوكال انستليشن على الماشين بتاعتك. في الكوماند دي هتلاقيني محدد الريجون لفرانكفورت. اسم الكلاستر هيكون JXDemo. النود تايب هتكون C52X large، والفوليوم سايز هيكون 100 جيجا بايت. دلوقتي محتاجين نختار option serverless Jenkins X pipelines with Tekton، لأن الاختيار التاني هيعمل installation لأول Jenkins مش Jenkins X. دلوقتي قدامنا اختيار اننا نحدد DNS name يستخدمه Jenkins X، يعني لو عندنا دومين مثلا وحابين Jenkins X يستخدمه، بس في حالتنا في الديمو هنعمل سكيب للخطوة دي. سؤال تاني عن لو عندي Elastic IP يقدر Jenkins X يستخدمه بدل ما يستخدم ال DNS name بتاع اللود بالانسر، بس في الحالة بتاعتنا احنا هنستخدم نفس ال DNS name بتاع اللود بالانسر. السؤال دلوقتي عن اليوزر نيم اللي هيستخدمه Jenkins X كبوت في الكومنت على البول ريكويستس أو في الشات أوبس زي ما اتكلمنا عنها، وأنا هستخدم اليوزر نيم بتاعي. محتاج أجيب توكن بحيث إن Jenkins X يكون عنده أكسس على اليوزر بتاعي ويقدر بيه يعمل بوستنج على البول ريكويستس. ده التوكن. يسألني لو هتستخدم جيت هاب ك جيت سيرفر يتعمل عليه سيف للكونفيجريشن بتاع جينكنز اكس زي ما اتكلمنا عن الجيت اوبس. في الحالة بتاعتي انا هستخدم ايوه جيت هاب. عايز برضو اكسس لليوزر، هنديله نفس التوكن. زي ما انتوا شايفين هو كاريت ريبو على جيت هاب اسمها Jenkins X Cloud Environment. دي بتبقى الديب environment اللي جينكنز بيستور عليها كل الكونفيجريشن بتاعته والستيت، بحيث ان في اي وقت تقدر ترجعها زي ما كانت او تغير فيها زي ما انت عايز. زي ما احنا شايفين هو بيكريت دلوقتي ريبو للستaging environment
وبيكريت ال environment نفسها، سماها JX staging. وبكده بقى عندنا الكلاستر دلوقتي جاهزة والenvironments، ونقدر نبدأ نأكسس الكلاستر دي. دلوقتي لو بصينا على ال EKS dashboard هنلاقي الكلاستر جاهزة. لو رحنا لل EC2 dashboard على ال auto scaling groups هنلاقي بقى عندنا auto scaling group للكلاستر. ولو رحنا على ال instances هنلاقي instance واحدة شغالة اللي هي النود زي ما كنا محددينها في ال creation command بالتايب بتاعها C5-2xlarge. لو جربنا دلوقتي kubectl هنقدر بيه access الكلاستر resources بدون ما نحتاج أي configuration. دلوقتي نقدر نimport البروجكت بتاعنا. دلوقتي نقدر نشوف البايبلاين زي ما احنا شايفين. هو عمل كلون للريبو وشغال على البرانش الماستر، وعمل ستيب ميبن ديبلوي، وعمل كرييشن للكونتينر. و دلوقتي هو بيديبلوي على الستaging. لو بصيت على الاكونت عندي هلاقي ريبو جديدة اسمها environment jx demo staging. ودي الريبو اللي هو بيستخدمها عشان يتراك الهيستوري بتاعة الستaging environment. وهنا هنلاقيه عامل pull request بيعمل فيه promotion للفيرجن ل 0.0.3. زي ما احنا شايفين هو عمل automatic merging للpull request ده، ودلوقتي هو بيديبلوي على الستaging environment، وبعد كده هيدينا اللينك اللي هنأكسس بيه الستaging environment. دلوقتي ممكن نشوف اللينك اللي هنأكسس بيه الستaging environment عن طريق الكوماند دي. وزي ما احنا شايفين ده اللينك في load balancer URL. ده الابليكيشن بتاعنا على الستaging environment. دلوقتي نقدر نروح نعمل تغيير في صفحة ال HTML دي ونفتح بيها pull request ونشوف ايه اللي هيحصل. هنعدل في صفحة ال HTML ونزود heading نسميه مثلا test. نفتح ده pull request. زي ما احنا شايفين جينكنز اكس باستخدام اليوزر بتاعي عمل كومنت ان البول ريكوست ده لسه مش approved. المفروض ان هو بينوتيفاي التيم ممبرز اللي ممكن يعملوا approval للبول ريكوست ده، وضاف ليبل ان السايز بتاع البول ريكوست ده اكس سمول لانه تغيير في سطر واحد. دلوقتي جينكنز اكس كومنتد ان ال preview environment جاهزة للبول ريكوست ده، ومنها نقدر نشوف التغيير اللي احنا عملناه. ده الصدر اللي احنا ضفناه موجود لانفايرومنت معمولة مخصوص للبول ريكوست ده. دلوقتي البول ريكوست ده لما يتعمله approval automatically هو هيبقى merged، وبعد كده هيتعمله deployment على الستaging.
لو عملنا approve دلوقتي للpull request ده هيحصل له automatic merging، بس طبعا انا مقدرش اعمل approve لنفسي. ممكن override ده عن طريق slash command اسمها approve. زي ما احنا شايفين البول ريكوست اتعمل له ميرج، وهنستنى ال deployment على ال staging. لو شفت ال activities تاني هلاقي ان في deployment حصلت على ال staging، وده ال URL بتاع ال application. زي ما احنا شايفين السطر موجود على ال staging environment. دلوقتي تقدر تعمل manual promotion من ال staging لل production بكوماند واحدة، هي gs promote. تحدد فيها ال application، تحدد ال version اللي انت عايز تعمله promotion، وتحدد ال environment اللي هي هتكون production. وبكده نكون وصلنا لآخر السيشن. أتمنى تكون مفيدة وعجبتكم. السلام عليكم.